كابتن سعفان الصغير مدرب حراس مرمى نادي الاسماعيلي، برحب بحضرتك كابتن سعفان. ازيك يا عريس؟ الله يسلمك. ما انك ما عزمتنيش، بس برضه الف مبروك يا عم. الله يبارك فيك يا حبيبي. ما اقدرش، بس هبقى اقول لك بعدين. سلامي وتحياتي للكابتن النادي الاسماعيلي كابتن عاطف عبد العزيز، وانا بشكره بجد على عمله النهارده معايا، ودي حاجه انا مش هنساها له خالص يعني. لا يا كابتن، ازيك يا سعفان؟ اخبارك ايه واخبار المعسكر ايه؟ تمام يا كابتن، بس يعني المعسكر حزين بجد عشان خاطر يعني اللي اتعمل فيا النهارده يا كابتن عاطف. يا كابتن سعفان، احنا جنبك، احنا اخوات، والنادي الاسماعيلي ده بيتك وده كيانك، وانت حافظت على اسم النادي الاسماعيلي، واحنا لازم نحافظ على اولاد النادي الاسماعيلي. كابتن سعفان، قبل ما ندخل في المشاكل خليني في البدايه اهنيك بمستوى محمد عواد. ده حق، ده حق لازم يعني اسالك عليه الاول. ازاي قادر تجهز لاعب صغير السن لكن هيكون ان شاء الله حارس مصر باذن الله تعالى، محمد عواد، في مباراه كبيره زي مباراه الزمالك؟ سعفان عنده 3-4 اجوان كويسين جدا. انا عارف، لا بس انا لازم اهنيه عشان ده حقه. لا هو يستاهل بامانه. تعب. فكلمنا كابتن سعفان عن تجهيز محمد عواد لمباراه الزمالك. طبعا الحمد لله، ده توفيق يعني قبل اي حد، توفيق ربنا سبحانه وتعالى، وتوفيق برضو الحراس اللي معايا، وتوفيق محمد صبحي برضو، ان صبحي يعني اكيد عواد بتعلم منه كل حاجه. على فكره انا ما جهزتش عواد على ماتش الزمالك، لا، نفس الجرعات اللي بياخدها صبحي هي نفس الجرعات اللي بياخدها عواد. نعم. وبنيجي قبل المباراه بنقول مين الحارس اللي هيقف. انا ما اعرفش مين اللي هيلعب طول الاسبوع طبعا، لان احنا ما بنعرفش حد مين يلعب، كله بيتمرن في جرعات كلهم زي بعض. قبل الماتش بيوم برضو اتمرنا وعملنا كل الحاجات الخفيفه، ولغايه تاني يوم لما قعدت انا والخواجه وخدنا قرار ان عواد اللي يبدا، والحمد لله ربنا كان موفقه وثابت. بس انت غلطت في كلمه والنبي يا عريس، ما تقولش حارس منتخب مصر عشان بتزعل الناس في مصر دي. ما هو ده اللي انا عايز اسال فيه بقى. انا خلاص شكرتك على مستوى عواد، يعني انا شكرتك على ادخل بقى ايه على موضوع الدولي اللي بتزعل الناس. انا عايز بس اقول الكابتن سعفان يقدر يرد عن نفسه، لكن انا عايز اقول كابتن سعفان اخذ بطولة الدوري موسم 90-91 ان لم تخني الذاكرة، موسم 90-91، وكان لاعب منتخب مصر، عشان كده احنا بنقول له يا دولي، يعني هو دولي دي مش من فراغ. كابتن سعفان الصغير واحد من احسن حراس المرمى في مصر في وقته. كابتن سعفان الصغير واحد من احسن حراس او مدربي حراس المرمى اللي بيطلع حراس مرمى في مصر كلها. ومش بقول كده علشان احنا بنتكلم على في برنامج الدراويش او في اسماعيليه، لكن اللي حضر وقت كابتن سعفان الصغير يعرف مين هو سعفان الصغير. فما ينفعش حد يجي في يوم من الايام ويقول مين سعفان الصغير، ما ينفعش، لان اسم سعفان الصغير كفايه. ما هو اللي قال بص يا دوده، اللي قال مين سعفان الصغير دوت. وانا بلعب في المنتخب انا وكابتن عاطف عبد العزيز لما كنا مع كابتن جوهري، كان هو لسه ما اتولدش. نعم. ما انا كابتن، انا مش عايز نقعد نرد على بعض، لكن انا حبيت اوضح نقطه هي واضحه عند ناس كتير، بس انا مش عايز اعمل زي ناس تانية ونقعد ندخل في مشاكسات او الكلام ده كله. لكن خلينا الوم عليك كابتن سعفان. يعني انت يعني كل الناس بتشيد بيك، وجمهور النادي الاسماعيلي ومسؤولين كل محب النادي الاسماعيلي بيشيدوا بيك بحماسك ويعني خوفك على النادي، لكن البعض بيصفها ان هي فيها شويه من التهور، ان انت بتحمل فرقتك ان انت ممكن تبقى مطرود، ان انت تعمل مشكله. انت بتفسرها ازاي يا كابتن سعفان؟ ما ينفعش يا كابتن خالد، ما ينفعش اكون انا بوجه لعيب عندي في الملعب وقع بحافظ عليه، بكلم اللاين زمان، هو يجي من مكانه يزعله يقول له اقعد يلا. لا انا مش، انا اكبر منه في السن، وانا مركز مع لعيبتي. هو ماله بيا؟ هو مش مركز مع لعيبته، مركز مع الناس المنصوره، مركز مع البنش بتاع النادي الاسماعيلي، ويقول لي انا وهتضحك، بيشاور لي المشاوره بتاعك هتضحك. قلت له لا ما ينفعش تذبحني، انت هنا في اسماعيليه دي بلد الرجاله، واللي بيعمل حاجه في اسماعيليه وحشه احنا ما بنسيبوش، عشان احنا محترمين ومؤدبين، فالناس لازم يحترمونا. اللي هيفهمني يا خالد نعم. اللي انا بتعصب بمزاجي، لا، كابتن عاطف عبد العزيز جنبك هو بقالنا اكتر من 22 سنه اصحاب. انا عمري ما عملت مشكله عشان خاطر سعفان، طول عمري بعمل مشاكل عشان خاطر زمايلي، يا النادي الاسماعيلي يا جمهور النادي الاسماعيلي. بس وكابتن عاطف يشهد بحاجه زي دي، فانا حبي مش هستنى واحد
يجرح النادي الاسماعيلي وانا سامعه ومطنش يا كابتن خالد. بص يا كابتن سعفان، يعني انا بتكلم، انت عارف احنا اخوات، فانا بتكلم بمنطق اخر. انا مش عايز زي ما قلت لك، مش عايز اخدها بمنطق الهجوم على الطرف الاخر، لكن البعض يقول طب كابتن سعفان ما في مدير فني او في، يعني انت مدرب حراس، ركز في جزئيتك، مش هيبص ان انت حبك وخوفك على النادي الاسماعيلي. وصلت مدير الفني مش بيفهم الكلام بالعربي، مش هيفهم اي حد يجرح النادي الاسماعيلي بالعربي يا كابتن. وصلت. هو الفكره ان يعني انا شخصيا حزين من بعض التصريحات، خاصه اللي خرجت من مسؤولين في نادي الزمالك بخصوص كابتن سعفان الصغير، ان هو متهور وان هو ليه سوابق كتير في الموضوع ده، وان هو يعني قصص كلام كتير مش عايز اقعد اكرره، بس انا شخصيا مش حابب ان يبقى في تراشق. والكابتن ميدو في خلال 3 شهور مسك فيهم من نادي الزمالك، اتخانق معاه، دخل الملعب للكابتن عاشور الادهم واتخانق معاه. دي حقيقة. اتخانق مع كابتن هشام زكريا بتاع مدير فني نادي وادي دجله، اتخانق مع عصام الحضري. هو كل دوت ده بقاله 3 شهور بس يا كابتن خالد. نعم. لا انت عارف مصر. طيب انا عايز اسمع منك كابتن سعفان، زي ما قلت لك انت مش محتاج تتكلم عن كابتن سعفان اللي هو بيحب النادي الاسماعيلي كمشجع، ومش محتاج تتكلم عن كابتن سعفان اللي هو نجم النادي الاسماعيلي ومنتخب مصر في وقته، وحاليا نجم في تدريب حراسة المرمى في مصر، مش في النادي الاسماعيلي بس. وبقولها وانا يعني اعني هذا الكلام، ان انت واحد من نجوم تدريب حراس المرمى في مصر يا كابتن سعفان. ربنا يخليك يا كابتن. فانا حابب اسمع منك اللي هي رساله اخيره للناس اللي هجمتك، للناس اللي انتقدتك، للناس اللي قالت عليك كلام انا فاكره بس مش حابب اقوله حتى على الهوا مره ثانيه. لا انت تحب ترد تقول ايه؟ بص، كل اللي هاجم سعفان الصغير عارفين ان سعفان الصغير جدع وابن بلد وراجل وبيحب ناديه، وكل الاشخاص اللي 3 بونت، لا 3 بونت انا عندي 3 بونت دول اهم من اي حاجه في الدنيا. ان شاء الله لو شوت بقعد في البيت، بس 3 بونت دول ما يروحوش بره اسماعيليه. نعم كابتن سعفان، ان شاء الله موفقين باذن الله تعالى في مباراه حرس الحدود، وزملائنا الاعزاء زميل احمد امين والزميل حسام شلبي مجهزين لك كده فقره يا ريت تتابعها معانا. وبشكرك كابتن سعفان الصغير مدرب حراس مرمى النادي الاسماعيلي الدولي. الدنيا حلوة على مرة وحلوة أكتر، الدنيا دمعة وضحكة يا حبيبي مش أكتر. الدنيا حلوة على مرة وحلوة أكتر، الدنيا دمعة وضحكة يا حبيبي مش أكتر. وانت وحدك دنيا، انت حاجة تانية، انت وحدك دنيا، انت حاجة تانية. كل ثانية معاك بدنيا بحبها أكتر. الدنيا حلوة على مرة وحلوة أكتر، الدنيا دمعة وضحكة يا حبيبي مش أكتر. أحلم بمين غيرك وأتمنى مين غيرك، أحلم بمين غيرك وأتمنى مين غيرك. دي الدنيا من غيرك مش حلوة في عينيا يا قلبي يا عمري، يا أجمل سنين عمري يا قلبي يا عمري، يا أجمل سنين عمري، يا شمس يا قمري يا عز ما ليا. وانت وحدك دنيا، انت حاجة تانية، انت وحدك دنيا، انت حاجة تانية. كل ثانية معاك بدنيا بحبها أكتر. الدنيا حلوة على مرة وحلوة أكتر، الدنيا دمعة وضحكة يا حبيبي مش أكتر.